وبركاته. الاخوات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نبداو الفيديو ديالنا القصير جدا واللي هو مختلف. نبداو بالصلاة والسلام على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم بغيت نقدم معكم هاد الحليوه هذه اللي صايبتها بمناسبة عيد الميلاد ديال الابن ديالي ياسر. نتمنى ربي يصلحو ونتمنى ربي يهديه ويجعلو من الذرية الصالحة. واي واحد شاف هذا الفيديو كنتمنى منه انه يدعي معايا ومع وليداتي، ونطلب ربي يصلحهم ويهديهم ويجعلهم من الذرية الصالحة يا ربي. وكنتمنى منكم تدعيو لي مع وليداتي ومع وليدات المسلمين، واي واحد عنده وليداتو الله يعمل سيدي ربي يصلحهم ليه ويجعلهم من الذرية الصالحة ونشوفوهم كي كنتمناو ان شاء الله. اللي ما عندوش الله يعمل سيدي ربي يحن عليه ويعطيه الذرية الصالحة حتى هو، واللي بغى شي حاجة الله يحققها ليه. وكنتمنى لاي واحد الخير فين ما كان. وشكرا لكم بزاف وشكرا للدعم ديالكم. انا ما قدمتش الحليوه من الاول، يعني الخطوات ديالها قدمت غير كيفاش صايبتها، يعني حليوه متواضعة. كنتمنى منكم الدعوات. شكرا لكم وجزيل الشكر لكل اي واحد يعني كيشجعني ولا كيعاونني ولا كيساعدني ولا كيدخل الفيديوهات ديالي. كنتمنى من ربي يحقق ليه كل ما كيتمنى ان شاء الله. وشكرا جزيلا لكم، والى اللقاء الى فيديو قادم بحول الله ورعايته. وشكرا لكم جميعا.